إذن السلام عليكم. إذن على بركة الله هذا آخر فيديو في البارتي ديال نوتريسيون إدغيك، وغيبقاو لينا جوج ديال الفيديوهات، واحد على غيكون على لا نوتريسيون مينيرال وواحد على لا فوتوسينثيز. عندنا دو تيب دو بلونت نون فاسكولير اللي هما النباتات اللاوعائية، يعني النباتات ما عندهمش الأوراق وما عندهمش الجذور وما عندهمش اوسي لي فيسو كونديكتور، دوك الانسجه اللي كينقلوا المواد في لا بلانت. Par exemple, les algues vertes, voilà, se définissent avant les dernières classifications comme l'ensemble des plantes, y compris les algues vertes qui ne possèdent pas de vaisseaux conducteurs. عطينا l'exemple ديال الطحالب. الخاصية الأساسية هو هاد لي بلانت نون فاسكولير، l'appareil végétal تاعهم سابسورب لو باغ توت لا سيرفاس، يعني كاع لا سيرفاس ديالها كيسمح انه يابسوربي لو. النوع الثاني هما لي بلانت فاسكولير، العكس ديال النباتات الوعائيه، هما كيابسوربيو لو باغ لي ميكوريز. لي ميكوريز هما هاد لو ستركتور سوتيران اللي كيكونوا مع لي راسين، هما اللي كيسمحوا باش يابسوربيو لو عند لي بلانت فاسكولير، يعني عندهم ليكزيليم و لو فلويم لي فيسو كونديكتور. وبالضبط لا زون ريسبونسابل على لابسوربسيون دو لو عند لي بلانت هي لا زون بيليفير. لا زون بيليفير وبالضبط لي بوال ابسوربون، حيت لا زون بيليفير في الغاسين كتكون من امتدادات، دوك الامتدادات كنسميوهم لي بوال ابسوربون. وهنا واحد النقطه غنشير ليها مهمه، خاصنا نديرو الفرق ما بين لابسوربسيون الى دسوربسيون. لابسوربسيون هو الا كانوا لي موليكول كيلصقوا على لا سيرفاس، داك لا سيرفاس سوليد ما كيدوزوش للداخل، على العكس ديال لابسوربسيون لي موليكول كيدوزو للانتيريور. هذا هو الفرق ما بين لابسوربسيون الى دسوربسيون. فوالا هنا لا ستركتور ديال لا راسين، هاد الامتدادات اللي اون وا هما لي بوال ابسوربون، يعني لا زون بيليفير هما اللي كيسمحوا باش يمتصوا الماء، وبالضبط لي بوال ابسوربون. التعريف ديال لي بوال ابسوربون: ce sont des extensions tubulaires unicellulaires. Son cytoplasme contient une grande vacuole centrale remplie de sucs cellulaires. فوالا هاد الشعيرات البيضين هما لي بوال ابسوربون عند لي غاسين. دابا غنشوفوا الانواع ديال لي غاسين اللي عندنا لو بيفوتونت. بيفوتونت كاركتيريزي بار واحد لو غاسين برينسيبال وكيخرجوا منه دي غاسين لاتيرال سكوندير. باغ اكزومبل كما كنشوفوا في ليماج، عندنا واحد لو غاسين برينسيبال وكيتخرجوا منه تفرعات دي غاسين سكوندير. النوع الثاني هما لي غاسين فاسيكولي. هاد لي غاسين فاسيكولي ils caractérisés par le développement de nombreuses racines adventaires d'égale l'importance qui peuvent devenir plus importantes que la racine pivote. بمعنى هاد التيب ديال الغاسين فاسيكولي كيكون عندنا دي غاسين سكوندير عندهم واحد لامبورطونس بواحد العدد كبير، يعني هاد لي غاسين سكوندير عندهم حتى هما اون امبورطونس بلوز امبورطونس، حيت هما كتار. الا درنا الفرق ما بيناتهم ما بين فاسيكولي بيفوتونت عندهم بزاف ديال لي غاسين سكوندير بلوز امبورطون. هذه بالنسبه لهذا النوع. النوع الثالث هما اللي هما تراسونت او ايطالي، هما دوك لي غاسين سوبرفيسيال اللي كنلقاو في الفوق، ما كيكونوش هما السوتيران، كيديفلوباو اوريزونتالمون كنلقاوهم في الفوق. النوع الرابع هما الكارنو كنلقاوه عند لي تيبيركول، باغ اكزومبل لا بوم دو تير، لو كاروت، لو بيتافا، لي بولب اي لي وانيون. بصل هاد الانواع ديال اللي كنلقاو عندهم لي غاسين كارنو. Selon leur origine, كاين aérien, aquatique, souterrain et crampante. بالنسبة لl'état de la cellule, tout simplement l'état de la cellule كتكون في جوج، يا إما cellule turgescente إلا كتدخل الماء أو لا فاكيول رونبلي دو. الحالة الثانية سيلول بلاسموليزي، هي إلا فقدت الماء، يعني كيخرج من الماء الفاكيول وكتكمش. هذا هو الفرق. في ليكيليبر عندنا جوج الحالات، إلا جاب الله لو بريسيون le potentiel osmotique égal à le potentiel de turgescence، هنا كنهضروا على la plan de turgescence. ولكن إلا جاب الله le potentiel de turgescence الحالة الثانية égal à 0 و le potentiel osmotique عند 2 valeurs، هنا كنهضروا على la plasmolyse. La plasmolyse كيكون فيها la potentiel de turgescence égal à 0.
دابا غنهضروا على كيفاش الماء كيتحرك في الخليه. كيتحرك بثلاثه ديال لي ميثود. الميثود الاولانيه هو لامبيبيسيون هو الى لي سيلول فيجيتال لا بلونت كتدخل الماء، يعني كيوقع عليها ليدغاتاسيون. الحاله الثانيه هي لا ديفيزيون سامبل سي le mouvement dirigé d'une substance d'une région forte concentration vers une région de faible concentration. يعني كتكون عندنا كيكون لا ديفيزيون ديال لي موليكول من البلاصه اللي فيها très concentré vers واحد البلاصه اللي هي moins concentré حتى نوصلوا ليكيليبر. النوع الثالث هو l'osmose c'est le passage des molécules de solvant d'une solution vers une autre à travers une membrane semi-perméable. Il se fait alors de la solution moins concentrée en soluté vers une solution plus concentrée en soluté. يعني l'osmose هو le passage ديال les molécules من البلاصة le moins concentré en soluté vers البلاصة اللي هي plus concentrée en soluté. بالنسبة le potentiel osmotique التعريف ديالو c'est la pression osmotique ولكن كنديروا ليه لو سيغن موا. يعني لو بوتنسيال اوسموتيك هو لا بريسيون اوسموتيك ولكن كنديروا ليه لو سيغن موا. Alors, في هذه الحالة, l'eau il se déplace de la solution dans le potentiel osmotique plus élevé vers le potentiel osmotique plus faible. غنشرحوا. دابا عندنا جوج ديال لي كومبارتيمون. واحد لو كومبارتيمون solution hypotonique يعني فيه solution hypotonique يعني moins concentré en soluté. وعندنا واحد لو solution hypertonique c'est-à-dire très concentré en soluté يعني فيه بزاف ديال لي موليكول يعني très concentré en soluté. Alors اش من جهه غيكون فيها لو بوتنسيال اوسموتيك. لو بوتنسيال علاش تنهضر plus élevé غيكون plus élevé في البلاصه اللي هي hypotonique يعني غيكون le potentiel osmotique plus élevé في le solution hypotonique. وفي la solution hypertonique غيكون faible غيكون bas. يعني حيت قلنا باللي l'osmose كنمشيو من le moins concentré en soluté vers le plus concentré en soluté. يعني automatiquement البلاصه اللي فيها la soluté faible يعني moins concentré en soluté غيكون فيها le potentiel عالي باش انه يدير le passage دوك لي موليكول من داك لو كومبارتيمون اللي هو hypertonique. لو كومبارتيمون hypertonique كيكون stable يعني كتكون فيه le potentiel osmotique la plus bas. Voilà. بالنسبه لواحد لا غولاسيون تري امبورطون باش نحسبوا هاد لا بريسيون اوسموتيك كنابليكيو ديك لا غولاسيون دي غاز بارفي بي في ايغال ان فوا ار فوا تي. الوغ بي ايغال ان فوا ار باش نحسبوا لا بريسيون اوسموتيك كنطبقوا ديك لا غولاسيون ديال لي غاز بارفي PV égale à N fois R fois T. Alors P غنجيبو V غنقسمو على N fois R fois T. Alors N على V راه هي لا كونسونطراسيون يعني العلاقة غتحول الكونسونطراسيون fois R fois T. P هو la pression osmotique en pascal. N هو le nombre de molécules. V le volume de solution. C la concentration de la solution en mol par litre. La température absolue كنديروها en Kelvin, en degrés Kelvin. R la constante des gaz parfait اللي ديما كنابليكيوها اللي هي R égale à 0,0821 دابا بالنسبه لي فوا دو ترانسبي دو لو دون لا راسين عندنا ثلاثه اللي مهمين. لا فوا ترانسكولير اللي هو A يعني لو فوا ترانسسيلولير لو فوا الاولاني اللي هو A. لو فوا الثاني B اللي هو سامبلاست
on passe de cellule en cellule par les plasmodismes. Les plasmodismes هما هاد les ouvertures اللي كاينين ما بين les cellules. هذا la voie الثاني B اللي هو سامبلاست. Le voie الأخراني اللي هو C هو apoplaste. En passant entre cellules et l'autre, en passant entre les cellules dans les cellules mortes. يعني عندنا 4 ديال لي voies transcellulaires, symplaste et apoplaste. Cas ديال لي dicotylédons au niveau de l'endoderme كيكون عندهم بالنسبة لي dicotylédons au niveau de l'endoderme يعني في l'endoderme ديالهم كاين واحد لو cadre du Gaspari ما كيخليش الماء يدوز يمبيش لو دو باسي et لو contourne par le symplasme vacuole غنشرحوها. بالنسبة للديكوتيليدون إلا جينا نشوفو ما بين لي سيلول كاين هاد لو كادر بالاحمر اللي هو لو كادر دو غاسباري يعني ما يمكنش يخلي الماء يدوز بهاد لو سونس هذا. الوغ الماء اش غيوقع عليه؟ الماء غيدخل بهاد لو فاسون هادي غيدخل وغيخرج من الفاكيول. هذا هو اللي هذا الكا بالنسبه للديكوتيليدون يعني الكا ديكوتيليدون لي سيلول كيكون عندهم واحد الكادر يعني ما يمكنش الماء يدوز ديريكت هكا ما بين لي سيلول يعني غيجي الماء وغيدوز في الفاكيول في لو سيتوبلازم ديال السيلول وبالضبط لا فاكيول. حيت الا جينا نشوفو لا ستركتور ديال السيلول فيجيتال الفاكيول هي اللي كتكون في لو سونتر يعني الماء يعني ملي غيدخل الماء غيدخل وغيدوز ديريكت في لا فاكيول حيت داك لو كادر دو غاسباري ها هو اللي كيكون ما بين لي سيلول ما كيخليش الماء انه يدوز ديريكت يعني لو سونس الوحيد هو يدوز عبر لا فاكيول. بالنسبه للكا ديال لي مونوكوتيليدون l'endoderme est chargé du subérine en forme de U. Voilà, بالنسبة لي مونوكوتيليدون العكس عندهم دي سيلول دو باساج اللي كيخليو الماء يدوز من لو بيريسيكل لو سيلندر سنترال بلا حتى شي مشكل. هذه بالنسبة للكا ديال لي مونوكوتيليدون. بالنسبة le gradient de succion, des mesures de pression osmotique réalisées sur une racine indiquant l'existence d'une inversion du gradient de pression osmotique au niveau de l'endoderme. Des poils absorbants à l'endoderme, l'eau circule de manière passive selon les lois de l'osmose. À partir de l'endoderme, la pression nécessite une dépense d'énergie si un transport passif. Voilà. بالنسبة دابا إلا جا الماء باش يدخل لي بوال ابسوربون يعني لي غاسين أول بلاصة كيبدا بها هي لي بوال ابسوربون. ما بين لي بوال ابسوربون حتى لوندوديرم يعني من هنا من لي بوال ابسوربون حتى لهاد لو نيفو هذا كنلاحظوا باللي لا بريسيون اوسموتيك كياخذ دي فالور عاليين. بدينا هنا ب 0.7 1.4 1.5 2.1 2.8. من هنا لهنا لو ترونسبور باسيف يعني كيدوز الماء باسيف بلا ما كيحتاج لينيرجي. ولكن من هاد لو بارتي هادي من لوندوديرم زيد لي ستركتور الاخرين هنا كيعتمد على لو ترونسبور اكتيف. فوالا قال لك ا بارتير de l'endoderme, la progression nécessite une dépense d'énergie. C'est un transport actif. يعني من le poil absorbant à l'endoderme كنحتاجو le transport passif. ما كيحتاج il ne nécessite pas d'énergie. Ou les valeurs ديال la pression osmotique كيتزادوا. ولكن من l'endoderme وزيد كيحتاج لو ترانسبور اكتيف يعني il nécessite d'énergie باش انه يهز الماء لي ستركتور اللي كاينين في لا بلانت. Voilà, d'abord la gottation ou la sudation, c'est la perte d'eau sous forme liquide au niveau des adradotes. La gottation ou la sudation ou la perte d'eau sous forme liquide. بالنسبة للترانسبيراسيون واللي تعرق كنسميوه التعرق بالعربية c'est la perte d'eau sous forme de vapeur au niveau des stomates. هذا هو la différence ما بين la gottation et la transpiration. Le transpiration هو التعرق. Le perte d'eau كيكون au niveau des stomates
sous forme de vapeur. تعريف ديال une stoma situe au récif du petite taille précédente l'épiderme des organes aériens des végétaux. Il permet les échanges gazeux et hydriques entre la plante et l'air ambiante. Voilà هادو هما les stoma كتكون au niveau des feuilles كتسمح انه ال CO2 يدخل والمهم كتسمح لي زيشانج يدوزو ما بين l'air و la feuille ديال la plante. هذا ما كان في الريزومي ديال ما تبقى في لابارتي ديال النوتريسيون هيدريك. بقاو لينا ان شاء الله جوج فيديوهات، واحد على لا نوتريسيون مينيرال وواحد على لا فوتوسينثيز.